السلام عليكم البنات ومرحبا بكم من جديد في قناة نادية رشيدة سهام. كما العادة وكما ولفناكم، غادي نقدموا لكم اليوم واحد الوصفة رائعة بالنسبة للحساسية، البرد، يعني الزكام، وبالأخص الأطفال. دائما أنا مع الأطفال، وبما أننا باقين في الجو ديال الشتاء والبرد والأمراض، هاد الوصفة من عند الأخت ملكة الله يجازيها بخير. يعني هي اللي كانت عطاتني الوصفة ديال زريع الكتان وزريعة البصلة والصانوش، ونيت عطاتني هاد الوصفة حتى هي اللي قالت لي راه عندها نتائج رائعة، والمكونات ديالها بسيطة جدا. يعني كنستعملوا كاس ديال الزيت البلدية، وكاس ديال الماء، هادو كيسان كبار شويه، وكاس صغير ديال الزعتر. طريقه سهله جدا. كناخذوا كاسرونه، ومن الاحسن تكون ديال اينوكس ماشي ديال الالومنيوم، وكنوضعوا فيها هاد المقادير كلها، ونخليوها على نار مهيله حتى ما يبقى حتى نقطه ديال الماء، يعني يبقى غير الزيت مع الزعتر. وكنصفيوه ونديروه في قريعه، من الاحسن تكون قريعه مظلمه، يعني كحله ما تكونش يدخل ليها الضوء، ولا نغطيوها بشي جورنال ونديروها في شي بلاكار، المهم ما يشوفهاش الضوء، ومن تما دوز واحد ونبقاو نستعملوها مباشره. ودابا ندوزو للطريقه ان شاء الله. غادي نكبو الماء هو الاول، ونزيدو الزيت، كاس ديال الزيت كبير، المهم كاس ديال الماء كبير مع كاس ديال الزيت كبير، والزعتر يكون كاس صغير. يعني دائما الزعتر يكون صغر من الماء ومن الزيت، الماء والزيت يكونوا بحال بحال. وانا درت هنا غير كاس صغير، يعني نتوما اللي عنده وليدات بزاف يعني وكيمرضوا هذا من الاحسن يدير كاس كبير ديال الزعتر، ويعني وكاس ديال الماء وكاس ديال الزيت يكونوا كبار من ديال الزعتر. وكنديروا الزعتر وغادي نخلطوهم هكا حتى يتخلطوا كلهم مزيان. ومن بعد غادي نديروهم على نار مهيله، نار تكون مهيله باش ما يتحرقليناش، سمحوا لي، باش ما يتحرقليناش هذا الخليط. يعني نديروه على نار مهيله ونخليوه حتى يتبخر الماء ويبقى لنا غير الزيت. وان شاء الله نتلاقاو منين يتبخر الماء ويبقى غير الزيت. ان شاء الله غادي نتلاقاو باش نوريكم كيفاش كيولي. وهاد الوصفه يعني صالحه للوليدات اللي عندهم حساسيه في الصدر. يعني راكم عارفين ملي كيبدا شهر 11 شهر 10 حتى شهر 4، الكحبه، السعال، يعني الرواح، يعني كتشدوا الوليد بالاخص الوليدات الصغار منين يجيو ينعسوا. كندهنوا ليهم الصدر ديالهم بهذا الخليط، بهذا الزيت هذا، وكندهنوا ليهم الا كانت الحاله زايده كندهنوا ليهم حتى الظهر ديالهم، وكندهنوا ليهم حتى الراس ديالهم، يعني شويه في راسهم، وكنغطيوهم مزيان وينعسوا. يعني السيده قالت لي راه هذه الوصفه هائله. انا كنت سولتها قلت لها واش هذا الخليط نشربوه؟ قالت لي لا، حيت الوليدات الصغار صعيب عليهم الزعتر بالنسبه للكبد ديالهم، من الاحسن غير ندهنوا ليهم الصديره وظهرهم وشويه الفوق في راسهم وينعسوا، يعني ونداوموها حتى يجيب الله الشفاء. يعني وصفه رائعه. انا دابا درتها باش نديرها لولدي، الحمد لله. انا من خلال هذه الوصفات الطبيعيه راه الولد ديالي تحسن بزاف. كنت كنعاني معاه العام اللي فات،
ولكن ملي استغنيت على الادويه وليت الوصفات الطبيعيه الحمد لله كاينه النتيجه. ومازال معايا وصفات وحدين اخرين ما يمكنليش نصور لكم كل شيء دابا، غادي نعطيهم لكم شفويا بعض الوصفات اللي بالتجربه يعني في ولدي الصراحه، وكانت النتيجه رائعه. ونتلاقاو مع الشكل النهائي ديال هذا الزعتر، الزيت ديال الزعتر، ونعطيكم ان شاء الله وصفات اخرين شفويه ان شاء الله البنات. وهذا هو الشكل النهائي ديال الزيت ديال الزعتر من بعد ما صفيته. انا شويه خليته زاد في الطياب، كان خصني نطفي عليه قبل شويه ولكن تلهيت ونسيته. المهم نتوما خصكم ما تخليوهش يطيب بزاف حتى يولي الزعتر شويه بحال اللي بدا يتحرق، من الاحسن يكون خضر. طفيو عليه قبل شويه تشوفوا داك الماء تبخر صافي وتنقص الحجم ديالو اللي كان عليه في الاول. طفيو عليه وكيجي بحال هكا. انا غادي نخليه يبرد وغادي نديرو في قرعه وغادي نبدا الاستعمال ديالو ان شاء الله وبالشفاء.